مرحبا عيني، شنو عندك مكياج؟ كل شيء موجود، بس ورايد الك. الي هذا الوجه مال مكياج، شو تخيله مثلا؟ مسكره؟ والله توجهك حتى سمكره ما تصير له. عذرا لقباحة السؤال، بس اريد اعرف انت المكياج رايده للحبيبه لو زوجتك؟ للورطه الثانية، للخيار الثاني، زوجتي. okay، انا اشوف اول شيء تاخذ لها foundation. foundation؟ وهذا منو يشوته؟ رونالديشن؟ لا، يشوته لوكا مودريشن. وتاخذ لها contour، هذه صف الوجه. عندنا contour اربع بوب، يعني قصدك امسح وجهها بواحد من البوب ويطلع صح؟ لا لا لا، لا مو contour، contour هذه صف الوجه. يصفي الوجه، ما عندك شيء يصفي النية؟ لا، يعني نيتك فيها مو صافية، فروض صحن. عذرا لقباحة السؤال، بس أنا حتى أعرف إيش أعطيك بعد. احكي لي، هي عمرها 20، 30؟ 25. جيب اصرفها. انا اقول له تاخذ لها ايلاينر جوا الحاجب فوق العين، زين عيني. طبعا هذا من الماركات المهمة جدا اللي استخدمتها هاي الفنانة الجميلة اللي لا اعرف شكلها ولا اسمها، لان جاي تكذب على مود تمشي السلعة. واخذ لها ريميل. رمالتها رمالتها 100 مرة رمالتها، الطلقة تفوت من يمها وطلقه تشرد وطلقه الطلقة تخاف من عندها. okay، اخذ لها extension، هذا مطول للشعر، طبعا هذا انا استخدمه، بس شنو اليوم شعري ما جبت عندي امتحانات. ما عندك فرفش كيش لين مطول الخلق؟ لا، ضاق خلقك من عندها، ما سامع المثل يقول اذا ضاق خلقك تذكر يوم عرسك؟ هو شنو طيح حظه وضيق خلقي غير يوم عرسي؟ خويا اريد لي شيء يصفي وجهها، اريد شيء يحرر المناطق بوجهها حتى من اشوفها على الاقل احس بالامان. مش متزوج عفوه، اقول لك يا صاحبي ليش نلف وندور؟ يعني اسف، بس عندك صوره لها حتى اعرف ايش اعطيك مكياج؟ بالتاكيد. إيه؟ بالتاكيد، هاي صورة. شوف ذاك محل مال الشاي، يلا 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 يلا.